كتير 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 مبسوطة إنه مهرجان الشرق الأوسط Taste of the Middle East حيكون لخامس سنة ب Nathan Phillips Square، أكبر square بتورونتو. حتكون خامس سنة بهيدا ال square الحلو بنص downtown تورونتو. So انزلوا July 22، 23، 24، شهر 7، 22، 23، 24. كونوا كتار، كون ال energy عندكم عالية، انزلوا ننبسط ونرقص وناكل ونفرح وننبسط انه عم نعمل celebrate عاداتنا وتقاليدنا وموسيقتنا واكلنا اللي هن بيجننوا وبياخدوا العقل. بحبكن كتير وبشوفكن ب July. Hey guys, you see, this is the city of champions!